الوغ بالنسبه اليوم غادي نشوفوا نديرو رابيل المتتاليات العدديه بروميير اني بكالوريا، ونشوفوا الجديد بالنسبه للثانيه بكالوريا. الوغ بالنسبه لاول حاجه نعرفوا ما معنى متتاليه مكبوره ثم مصغوره ثم محدوده. هنا بالنسبه لنا حنا كنقولوا متتاليه مكبوره ولا مصغوره ولا محدوده الا كانت على هذا الشكل. فوالا، اذا المتتاليه غالبا شنو كنرمزوا لها؟ كنرمز ديال المتتاليه يو ان في ان الى اخره. اذا كنقولوا يو ان متتاليه مكبوره سويت ماجوري. فوالا، دونك متتاليه مكبوره ماجوري ب باغ اكزومبل ام. يو ان متتاليه مكبوره بعدد ام. اذا دائما المتتاليه كتكون اونتر بارونتيز ان ابارتيان ا ان. اذا يو ان متتاليه مكبوره بام هي يو ان اصغر من ام، او بيان يو ان موان ام انفيريور ا زيرو. ثم يو ان متتاليه مصغوره ب ام هي يو ان اكبر من ام مينوري، ou bien un moins m supérieur à 0. امتى كنقولوا ان محدوده؟ ب ام و ام اذا كانت ان مكبوره ومصغوره. يعني شي مره كيقدروا يعطيونا هذه، نقدروا نبينوها مثلا بالترجع، نقدروا نبينوها بالتاطير، او بيان نبينوا مصغوره بوحدها ومكبوره بوحدها. ابخي عندنا رتبات متتاليه. اذا بالنسبه للرتبات المتتاليه باش كنخدموها، اذا ماشي بحال الداله المشتقه ولا. اذا رتبات متتاليه كنحسبوا المتغير يو ان. اذا انا بغينا نخدموا برتبات متتاليه اش كنحسبوا؟ غالبا يو ان بلس 1 موان يو ان. دونك اذا كانت يو ان بلس 1 موان يو ان بوزيتيف، نقول ان يو ان متتاليه تزايديه. إذا كانت يو ان موان يو ان نيجاتيف، يعني يو ان أصغر من يو ان زائد واحد ناقص يو ان نيجاتيف، يعني يو ان زائد واحد أصغر من يو ان، نقول أن يو ان متتالية تناقصية. دونك سويت كرواسونت أو يو ان سويت ديكرواسونت. أبخي غادي نشوفو تقارب متتالية. إمتى كنقولو متتالية متقاربة؟ اذا عندنا ثلاثه ديال الحالات باش كنقولوا متتاليه متقاربه. هي اذا هاد الحالات نشوفوهم. اذا نردوا البال هنا. فوالا، الحاله الاولى هي تزايديه ومكبوره، او تناقصيه ومصغوره. Donc croissante majorée, décroissante minorée, ou bien limite un est égal à nombre réel L، عدد L. بالنسبة للمتتاليات دائما هنا n يؤول إلى بلس لانفيني، ما كايناش n يؤول مو لانفيني ولا صفر ولا شي عدد ولا، يعني دائما n يؤول إلى بلس لانفيني. إذا هنا كنقولوا متقاربة. ما دون ذلك فهي تكون متباعدة، يعني كونفيرجونت. ابخي نديرو ما يسمى بمصادق التقارب او بعض النهايات المهمه، واللي هي على الشكل التالي. اذا مصادق التقارب او النهايات، اول حاجه كنردوا لها البال هي اذا كانت عندنا لا فالور ابسولي دو يو ان موان ان انفيريور ا في ان، اذا ناقص ال اصغر من في ان، وكان ليميت في ان كيساوي دائما هنا، واخا ما نكتبو حتى شي حاجه راه دائما ان تؤول الى بلس لانفيني. ليميت في ان كتساوي صفر، درنا الليميت ديال في ان لقينا كتساوي صفر. دائما اش كنقولوا؟ ليميت ديال يو ان كيساوي ال. داكشي باش درنا هنا لا فالور ابسولي. ليميت ديال يو ان هي هذا العدد اللي حداها. الا درنا ليميت في ان ولقينا صفر، ليميت يو ان كتساوي ال. هذا
الحالة الأولى واللي أهم هي ليميت أ أس إن كتساوي صفر. عندما يؤول إن دائما إلى بلس لانفيني بشرط يكون أ خارج المجال واحد ناقص واحد. إذا إلا كانت أ خارج المجال ناقص واحد واحد ليميت أ أس فبلوتو داخل المجال واحد ناقص واحد كنقولو ليميت أ أس إن في بلس لانفيني كتساوي صفر. خارج المجال يعني كتساوي بلس لانفيني. الحالة الثالثة هي إلا كانت عندنا يو ان دبليو ان ثم في ان ودرنا ليميت في ان لقيناها كتساوي الليميت ديال يو ان كتساوي ال. الا لقينا ليميت يو ان كتساوي ليميت في ان كتساوي ال اش كنقولوا ليميت دبليو ان حتى هي كتساوي نفس العدد ال. مثلا درنا ليميت يو ان كتساوي 4 ليميت في ان لقينا 4 ليميت دبليو ان كتساوي 4. ابخي غادي ندوزو للتذكير. الوغ غادي نذكروا بالمتتاليه الحسابيه والمتتاليه الهندسيه. اذا كاول شيء شوفوا التعريف ثم كاع داكشي اللي نقدروا نحتاجو بالنسبه لهاد المتتاليات. اذا كاول شيء عندنا التعريف ديفينيسيون، ثم ما يسمى ب ان او ان بدلاله ان، ثم المجموع ان ou Vn en fonction de n ou bien la somme. Alors suite متتاليه الهندسيه suite géométrique et متتاليه الحسابيه suite arithmétique. اذا حنا فاش كنقولوا الهندسيه غالبا كنهتموا بالجداء يعني في والقسمه، زائد بليطو الحسابيه كنهتموا بزائد وناقص. الوغ نشوفوا شكون هو التعريف ديال المتتاليه الهندسيه. هي في ان زائد واحد كتساوي كيلون في في ان او بيان في ان بلس 1 سور في ان est égal كيلون. هاد كيلون هو الاساس ديال المتتاليه الهندسيه. ندوزو لفي ان او يو ان بدلاله ان. اذا في ان اش كيساوي؟ هذا كيتسمى الحد العام ولا درنا اونتر بارونتيز عاد كيتسمى متتاليه. اذا في ان اش كيساوي؟ في بي هو البروميير تيرم يعني الحد الاول، هذا كيتسمى الحد العام. في بي ما معنى في بي؟ يعني الا كانت كيلك سوا ان ابارتيان ا ان، مهما يكون ان ينتمي الى ان، شكون هو البروميير اليمون في ان؟ هو صفر، غتكون في صفر. كانت ان ايطوال تكون في واحد في كيلون غيزون à la puissance n moins p. دونك الا كانت كيلك سوا ان ابارتيان ا ان، في ان اش غادي تساوي؟ في صفر في كيلون اس ان ناقص صفر. هذه كتسمى في ان اون فونكسيون دو ان. بالنسبه للمجموع نعتبروا المجموع التالي. اذا في بي زائد في بي زائد واحد زائد اخر حد هو في ان. اذا كنكتبوا اول حد هنا، اذا هو في بي ابخي كنديروا واحد ناقص الاساس على واحد ناقص الاساس، ولكن ملي نردوا للبال هذا الاساس اس اخر حرف هنا هو ان ناقص اول حرف هو بي زائد واحد، دائما كنزيدوا واحد. دونك ان ناقص بي زائد واحد. هذه بوغ سويت جيومتريك. ندوزو دابا لسويت اريثميتيك. اريثميتيك يعني كنهتموا اساسا بزائد وناقص. نزيدو اذا هي يو ان بلس 1 موان يو ان كنلقاو ار. اذا الا رديتو البال ناقص ou bien un plus 1 est égal un plus r. بحال بغينا نخدموا لا مونوطوني الرتابه. r هو الاساس غيزون دو سويت اريثميتيك. ثم ندوزو دابا ل ان بدلاله ان. ان الحد العام كيساوي يو بي يعني الحد الاول زائد ان دائما ان تما ناقص بي بروميير تيرم في ار. اذا هذه هي يو ان، هذا هو الحد الاول، هذا الحد العام. هذه هي يو ان اون فونكسيون دو ان الا كانت سويت اريثميتيك. لا سوم يو بي زائد واحد زائد حتى لاخر حد. بالنسبه للفي و يو راه غير رموز، ممكن تكون في حسابيه ممكن تكون يو حسابيه، غير الطريقه. اذا كنديروا اول حد زائد اخر حد عامل اخر حرف هو ان ناقص اول حرف بي زائد واحد. ابخي كنقسمو على جوج. اذا هذا هو المجموع.